السلام عليكم، كي راكم دايرين حبابنا؟ لاباس عليكم؟ Ça va bien؟ رحمة ربي. السلام عليكم، j'espère que vous allez tous bien. Alors, أنا في l'auto، روحنا شرينا في اوتاكوس، مشينا bubble tea، واحد bubble tea هيا و بابا غادي نروحو نشرو كباب. تاع لي السيد. واه. واه، نروحو تاع لي السيد، عندي هذاك التركي خير. الله حبابي، ربي يحفظكم ان شاء الله. توحشناكم، كي راكم دايرين؟ شوية لاباس عليكم؟ رانا في bord de poste، ها bord de poste، بلاصة غير الله يبارك، غير العرب هنايا، غير les magasins. دروك les magasins كاع راهم حالين، les restaurants حالين. les restaurants اللي كانوا عندهم la terrasse كانوا déjà حالين، واللي ما عندهمش la terrasse، حلوا اليوم le 9. السومه راهي تضرب في كيسمو هذاك شبابابي ولا كيسموها؟ راهي تشرب bubble tea. كيسموه bubble tea. Bubble tea. اه d'accord. Avant كانوا يسموها thé aux perles. هيا بدلوا لها اسم. اه d'accord. كنا عندك اسماء راهي دخلتها غير قرقيبو. السومه شا مالكي؟ تبغي les perles à la fraise. خنزة السومة خنزة. هادي السيمانة كاع حمان دنيا، هادي la semaine complète كاع حمان. انا غادي نروح la piscine. La piscine وانا ندخل في la baignoire. بصح انا en même temps راني شوية مريضه. وكي مريضه على كي رايحة la piscine؟ واش نقول لهم؟ Obligatoire. Sans boisson les deux. Comment? Les boissons. Non, on va pas prendre. Papa, شا ايوا Comment? خليها تلعب بيها معليش. قالك تقطع شاه ها؟ واو. دوك طيح يقعد يسمع. شحال قالت لك تقارعي la commande؟ Normalement, c'est. Je pense que c'est 15 minutes. 15 minutes. Je pense. Parce que normalement, quand c'est écrit ici. تا يصوني تما. كيصوني تما. Ouais. اسمع، غادي تفركتها هذيك l'appareil. واه. يا اسماء. اي صوني la commande تاعك وصلت. تديها من ليديها. السلام عليكم, j'espère que vous allez tous bien. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. On est parti à O'Tacos, comme vous voyez, et vous allez rentrer avec nous. Donc, on a pris deux tacos, tenders, moi andalous et pour maman mayo. Voilà. ما عجبكش. Le public 4,50 le public شباب شاكي عاوزت ما عرف ما عجبهاش. هذيك تضرب كلش تاكل كلش. عجبك دنيا؟ ما عجبكش دنيا؟ بصح شحال دايرين sirop. الاخرين يديروا C'est du frais, ça. الاخرين une poudre تاع À la fraise. ويديروا العرب هذه خدمتهم. الله هيا. لازم عندنا. هيا اسمع، تروحيش تقعدي هنا؟ جبت ديك الزمرة. Ça va, il y a un bon goût, non? هيا اسمع روحي. Ouais, c'est parce que c'est des fruits, wesh. Le goût de la rente est fatal. Je là tout le truc, j'ai un peu bu avec des trucs. Je sais pas, je vais laisser. Moi, j'aime pas ça. C'est fruité. Ah bon, plus. Ouais, là, tu vois, là, t'as bien mélangé le fruit. Bien mélangé le fruit. هاد تحاول تجبد ديك الزمرة. واعرة. Tu sais, c'est quoi comme goût? T'as dit ou quoi? C'est mangue avec un truc. روحوا. Quand tu manges, c'est pour ça. Mangue. كملتيها؟ Bord. Bord des Postes، Bord des Postes. ما ديريش. على بالي شنو هي. انت اللي درتي la commande، انا ما ناكلش طاكوس، انت تاكل طاكوس. ندخل installer application تاكوس ونعمر كيسموه. شحال؟ les points، وهكا la prochaine fois نمشي obliger payer، خاطش يكون عندي les points ونوري لهم من تليفوني ويعطوني la commande تاعي بلا نخلص. واش غادي تربحي من ال points؟ لازم تشري عليهم les tacos كل يوم باش يعطوك les points، هادو غير يحشوكم ب les points. 26 points، هي 26 points une frite، boîte تاع فريت. 30 points une frite مع الشيدار، 41 points une boisson، 49 points 6 nuggets، 68 points un tiramisu، 74 points un tacos M. لا غير يحشوكم، والله غير يحشوكم. 109 points un tacos L، 180 points un tacos XL. غير يحشوكم بهادو les points. وكاين un challenge عندهم، زعما كون ياكلوا يكملوا tacos XXL، عندنا tacos gratuit. انا كنبغي نشري direct، ما نقارع les points تاعهم، ما نحوس على les points تاعهم. نروحوا للسيد كباب كباب واه. اسمع. كان عمي à côté la poste. la poste كيما خطا اللي فاتت، هذاك هو اللي يخدم مع مرته ولا يخدم مع اخته، هذاك التركي غير هو شكي حازمة انتيا، وانا عرفته حدا la poste. Chanteuse تجي لهم فيها ليل السيد في هذه ال centre commercial. في اوغاليل. اوغاليل اوغاليل وين mais pas اوغاليل كان جيجي راك جا ايانا كامورا مروالود. ها هي la poste، هادشي شوف ندير clignotant باش نقاري. ها la poste فحمد كان يهضر على هذا الكباب، ها هو la turque، جينا خطا اللي فاتت ماكش عاقلة عليهم. اللي راه داخل الحمار، راه داخل بزاف. الحمار في شوي، الحمار داخل صاد قاعد على الماشينات اللي يطيب بهم كلشي، راه قاعد تما ما عندهاش خرجه ولا يدير. هي ديري انتيا la commande. بصح ماشي انايا غادي ندي نتا. ديري اللي بغيتيها، الحمار داخل. صح. رتبي انتيا، غادي نقابل هذه المعزه، خاطش هذه غادي ما تنساوش تابونو، ديروا j'aime et commentez et partagez bien sûr. Et voilà، بابا الا شتي كباب عليه وكباب الاسماء. يسكري روحك يا حاجة هاودي كاع. الخازه تي. Appelez. شكون appelez؟ Appelez شكون؟ شكون appelez؟ امي. صحيح احنا وصلنا للدار دوك امي. يا راه حامي السومه. امي امي امي. هيا رانا وصلنا لداري، هيا رانا. عطية واحد فريت، شط فريت. صح هاي غادي تعطيك. غادي تعطيك. غادي تعطيك امي. هي ام. خاصها حامي، خفت لها نعطيها ويشوط لها الفم تاعها وهي ما تصبرش. وما جيعانه غير تشوف حاجة ولا حاجة دير لك امي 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 امي. عقلي امي عقلي. امي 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 ديرهم bye bye، ديرهم bye bye، ديري bye bye. خمسة. جهة اللي ملي راهي فيها السمش ومنا فيها الدلال، غادي نقاري غير كي تعطل. Déjà الوطا شوفي mais غدوه غادي يديروا ال nettoyage كاع complet، الوطا l'auto ما بقاتش. انا حتى الحشيه ونبدل l'auto نديرها في الجهة اللي مليها، sinon تخليها غدوه يديروا ال nettoyage من 7 تاع الصباح حتى ل1 يعطونا des amendes. لو كان تقاريها راهم دايرين déjà اعلان اعلان. ربي يحفظكم جماعة.